الحمد لله رب العالمين، أول بلا بداية، آخر بلا نهاية، ظاهر فلا شيء يشوبه، باطن فلا أحد يراه، خلق فسوى وقدر فهدى، وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الإمام الأصمعي يرى زين العابدين علي بن الحسين يتعلق بأستار الكعبة وينادي ربه فيقول: يا من يجيب دعاء المضطر في الظلم، يا كاشف الضر والبلوى مع السقم، قد نام وفدك حول البيت وانتبهوا، وأنت يا حي يا قيوم لم تنم. إن كان عفوك لم يسبق لمجترم، فمن يجود على العاصين بالنعم. فنظر إليه الإمام الأصمعي وقال له: يا زين العابدين، أنت من آل بيت رسول الله وتتزلل هكذا يا زين. فقال: يا إمام، أتزلل ليوم قال عنه مولانا: فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. كل الأمور تزول عنك وتنقضي إلا الثناء فإنه لك باقي، ولو أنني خيرت كل فضيلة ما اخترت غير مكارم الأخلاق. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين، إمام المتقين، اللهم صل وسلم وبارك عليك سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، حديثنا اليوم عن الإيجابية في القرآن والسنة، الإيجابية في القرآن الكريم والسنة النبوية المطهرة. قال ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. وقال ربنا تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. أخي في الله، نبينا صلى الله عليه وسلم كان إيجابيا منذ طلعته صلى الله عليه وسلم. ففي 15 من عمره، 15 سنة، سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يحضر مع قريش حلف الفضول، وهذا الحلف لم يدعو إلى الرذيلة وإنما دعا إلى الفضيلة. وكان من دعاء هذا الحلف أنهم إذا وجدوا مظلوما في مكة إلا وأعانوه. وبعد بعثته صلى الله عليه وسلم شهد بهذا الحلف وقال: والذي نفس محمد بيده لو دعيت لمثله لأجبت. إيجابية النبي صلى الله عليه وسلم مع أهل بلده ومع وطنه. نبينا صلى الله عليه وسلم في 35 من عمره وفي تجديد الكعبة يحمل النبي صلى الله عليه وسلم الأحجار مع الشباب على عاتقه
وإنها إيجابية من إيجابيات النبي صلى الله عليه وسلم. وكيف لا يكون صلى الله عليه وسلم إيجابيا مع وطنه ومع أهله، وهو الذي دمعت عيناه لما فارق مكة قائلا لها: والله إنك لأحب بلاد الله إلى الله وإلى قلبي، ولولا أن أهلك أخرجوني منك ما خرجت. إيجابية. حتى النملة لها إيجابية. النملة في عهد سليمان عليه السلام كانت إيجابيتها مع بني جنسها، حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون، فتبسم ضاحكا من قولها. إيجابية. إيجابية. وإيجابية ذي القرنين الذي مكنه الله في الأرض وحكم الدنيا، لأنه من الأربعة الذين حكموا الدنيا، وهم 2 مؤمنان و2 كافران. فالمؤمنان داود وذا القرنين، فطاف ذا القرنين شرقا وغربا وشمالا وجنوبا، وكان إيجابيا حينما وقف على قوم لا يعرف لغتهم، وجاء المترجم يترجم له، وقالوا له: إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال: ما مكني فيه ربي خير، فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما، آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا، فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. نعم، إيجابية الأنبياء والصالحين مع بني جنسهم كلهم كانوا إيجابيين، حتى الحشرات كانت إيجابية مع بني جنسها. إيجابية النبي صلى الله عليه وسلم. إيجابية النبي صلى الله عليه وسلم حينما أتى إليه قوم حفاة عراه، لا طعام ولا شراب، لا ملبس ولا مأكل ولا مشرب، ودمعت عين النبي صلى الله عليه وسلم وتغير وجهه، ووقف وقال: أذن في الناس يا بلال. فأذن بلال وأقام صلى الله عليه وسلم الصلاة، ثم خطب فيهم وقال لهم: من تبرع من ماله، من تبرع من ديناره، من تبرع من درهمه، من تبرع من قوت يومه، من تبرع من صاع تمره، حتى كان هناك كومين أمام عين رسول الله صلى الله عليه وسلم، كوم من طعام وقوم من ثياب. تهلل وجه النبي صلى الله عليه وسلم وتبسم، ثم قال: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من غير أن ينقص من أجورهم شيئا، ومن سن في الإسلام سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها من غير أن ينقص من أوزارهم شيئا. الإيجابية. المسلم إيجابي مع بني جنسه، مع بني وطنه، يكن إيجابيا. وقد كان صلى الله عليه وسلم إيجابيا في كل أحواله، في كل أحواله مع وطنه. ولذلك يقدم علينا قريبا التصويت، تصويت الانتخابات، وهناك أبواق مأجورة، وهناك أفواه مأجورة، وهناك أناس مأجورين لخراب ودمار هذا الوطن، لخراب ودمار هذا الوطن. لا بد أن تكون إيجابيا، لا تكن سلبيا، فكن إيجابيا مع وطنك، فالوطن غال، ومن لا وطن له، ومن لا وطن له لا هوية له. من لا وطن له فقد شردت الأوطان في البلاد، شردت الأوطان في البلاد، شردت الأوطان في البلاد، وتسكعوا على الأبواب
وتركوا الأبواب، وإحنا مش عايزين نترك الأبواب مثلهم. نحافظ على هذا البلد الآمن، نحافظ على هذا البلد الآمن. كن رشيدا، كن قيما، كن ذا قول حسن، كن ذا قول حسن لا قولا سيء. نقف جميعا نتكاتف مع بني الوطن، مع بني الوطن، مع هذا الوطن الغال. أحب الأوطان إلى الله، أحب الأوطان إلى الله مصر المباركة التي باركها الله وقال عنها نوح إنها الأرض المباركة، ودعا ربه لابن ابنه مصرايم اللهم أسكنه في هذا البلد المبارك التي هي أم البلاد وغوث العباد. فطوبى لرجل مفتاحا للخير مغلاقا للشر. طوبى ثم طوبى ثم طوبى لرجل مفتاحا للخير مغلاقا للشر، وويل لرجل مفتاحا للشر مغلاقا للخير. فكونوا على قلب رجل واحد، فكونوا على قلب رجل واحد، لأن مصر لها قدر عند الله تبارك وتعالى، قدرها عند الله محفوظ، وكفى بها بأن فيها خير الجنود، خير جنود أهل الأرض في مصر، خير جنود أهل الأرض في مصر. ووصى نبينا صلى الله عليه وسلم على مصرنا، ووصى على قبطها: إذا فتح الله عليكم مصر فاستوصوا بقبطها خيرا. لما يا رسول الله؟ لأنهم أخوال بنو هاشم مرتين. الأقباط أخوال بنو هاشم مرتين، فإنهم أخوال إسماعيل ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأخوال إبراهيم ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويقول صلى الله عليه وسلم: البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان حي لا يموت. ابن آدم اعمل ما شئت كما تدين تدان، أو كما قال: التائب حبيب الرحمن والتائب من الذنب كمن لا ذنب له.